décalage كبير برشا بالنسبة لل voile في المرحلة هذه. احنا اللي عاملين stage ولا محضرين وكل شيء، نلقاو روحنا تعبين هكا، ماناش متحفزين، ماناش متحمسين، c'est un peu bizarre معناها، فهمت؟ donc قبل ما نواقص الخطر. يلزم جلسة عمل، يعني نفهم من كلامك انه باش تحدوا كل مجموعة وباش تدعموا، تحفزوا اكثر من اللاعبين. لا، مانيش هكا نطلعوا على ال saison، معناها c'est clair، واضح، معناها يلزم كل ملاعب تو يتحط قدام الامر المقضي ويفهموا انه مش هكا باش يلعبوا في l'Étoile. ناقصين rigueur، ناقصين حماس، ناقصين اندفاع، والمجموعة ك équipe صراحة ما حد شيء، مش هذا طموحاتنا، معناها هذه انا شخصيا مش هذه طموحاتي على الاقل. فريق زبير الرياضي.